شهر الهلال، أقبل تعال فالشوق طال، والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء النور البنات، مساء النور الزينات، وش راكم؟ j'espère تكونوا كامل bien وتكونوا كامل en très bonne santé. انا ça va الحمد لله. la vidéo تاع اليوم ان شاء الله تعجبكم. نرحب بكم كامل وحده بوحده في روتين جديد وفيديو جديد من روتينات ام زينب ديزاد. ما تنساونيش بال j'aime و abonner و commentaire الشباب وحلو كيما نتوما يا الزينات. وش راكم؟ واش احوالكم؟ جبت لكم رمضان هجرية وريحه رمضان، يا سلام واش نقول لكم. نكمل مع التنظيفات. الفيديو تاع اليوم على بالي حيعجبكم parce que فيه هكا ترتيب وتنظيم بعد الافكار هكذايا شوية، وفيه تانيك واحد الوصفة يا البنات كي الحسنات تلقاوها في رمضان، تقدروا تجوزوها مع شوربة كمملحات، يعني تقدروا تقدموها مع les soupes مع كل حاجة وتجي بزاف بنينه. تبعوا برك معايا la vidéo حتى للاخر. كيما راكم تشوفوا هنايا ام زينب، واش نقول لكم، الحوايج هادوما ما حبوش يخلصوا. نهار نغسل محال نطوي، يعني نهار نطوي عفوا محال نغسل. كي يكون عندي هكا حوايج ما نغسلش كامل، je préfère que نطوي ونكمل باش ندير ال machine تاعي. كيما راكم تشوفوا هنا البنات حطيتهم كامل فوق البونك، وما نحبش هذاك تاع الطويان اللي نقعد نطوي، زعما par exemple حوايجي وحدهم، حوايج الزوج ولا تاع والد نادا، ومن بعد نزيد نوض بلاصتي نبدا نرجع فيهم. لا لا نتقلق هكذاك، نحب que نطوي ونرجع sur place لمكانهم، يعني الحاجة نرجعها لمكانها sur place هكذايا باش ما نضيعش من الوقت. الحاجة اللي نكرهها كامل في الشغل هو الطويان، نحسو يقلقني ن déranger منه كامل. mais l'essentiel نطوي الحوايج باش كي نحوس على الحاجة نلقاها. في الاخر toujours ندير لهم التعطير هدايا تاع l'orage اللي كي نفتح dressing تاعي يا البنات تضربني واحد الريحة، واش نقول لكم بزاف روعه روعه روعه. même الحوايج كي نلبسوهم ولا كي يلبسوهم الدراري تحسوا تشموا فيهم واحد النسمه واحد الريحة، يعني ما شاء الله. هنايا البنات كي كملت طويت الحوايج كامل هذيك في الليل كامل، mais بصح le lendemain نوض directement باش نكمل واش قعد لي من الترتاب تاعي هكذايا، باش غير نكمل ن attaquer directement الحيوط باش ن sauter لحاجة واحدة اخرى. ما نحبش كي ندير انايا التنظيفات par exemple نحط الصالون، نحط الكوزينة، نحط la chambre، نحط، ومن بعد نولي نلقى الكركبه، نلقى نحس بالتقلاق، نحس يعني ال moral يحبط لي، نحس الدنيا ماشي مفروزه عليا. نحب toujours نحكم بياسه حتى نكملها كامل، يعني ننساها كامل باش ن sauter البياسه واحدة اخرى، فهمتوني؟ donc هنايا جيت باش نفرز هاد السلة هادية، كنت قبل فوق الفريجيده خملت، كان عندي la toile cirée ندى دارت maïs وحطت هكا كاسرونه سخونة فوق هذاك la toile cirée transparente تاعي، donc كان داب معايا. واش ندير له؟ قلت نستغلو خير ما نرميه. حكمتو قطعتو درت فوق الفريجيدير شوية، فوق ال congélateur شوية هكا باش نستحفظ على l'électroménager تاعي ما يطاشاو بالماء، ما يتوسخوا لي، ما يتمرمدوا لي ولا حتى حاجة. من بعد جيت لهنايا هذا كنت عارفوه كامل كان فوق ال congélateur، حكمته قطعته كامل ودرتو السلة هادية، كنت فرغتها نفضتها مسحتها كامل كيما راكم تشوفوا، ودرت لها هاد la toile cirée هادية باش كي نحط البطاطا تاعي والبصل وكامل تقعد لي نقية هكا، نولي نجوز لها غير من الفوقه ب un chiffon برك، parce que la toile cirée نلقاها كيما يقولوا مساعدتني بزاف في السلة تاعي هكا تانيك باش ما تتغبر معايا ولا حتى حاجة. كيما كنتو تشوفوا هنا طويتها كامل في les côtés هكذايا، يعني je préfère que نخدم خدمة نقية، قلت هكا باش نشري la toile cirée جديدة. voilà يعني la toile cirée اللي نشريها جديدة ان شاء الله لرمضان، باش هذه اللي عندي فوق الطابله حاليا راني رايحة ندير بها les étagères. دوك من بعد تشوفوا معايا كلش البنات، كل مرة يعني نحط لكم حاجة ونفيدكم بفكره هكايا باش تستفادوا معايا. donc voilà البنات هنايا سقمت البطاطا والبصل تاعي، وهذيك التوم كانت فراغت لي كامل كيما كنتو تشوفوا، malgré que نخدم بيها ودرت شوية في المجمد وشوية يعني خدمت توم بودره، يعني درت بيها بزاف حاجات هكذاك وغلبتني فراغت. فراغت لي، حكمتها نقيتها كامل صفيتها، درتها في هذاك le panier الصغير هذاك اللي شفتوني، باش هكايا تجيني سهلة الاستعمال، والسله تاعي تاع الخضرة نلقاها نقية ومنظمة. ودوكا نجوزو للوصفه المنتظره. البنات وصفه بزاف هايلة وما فيهاش كامل تكاليف وما فيهاش كامل يعني جهد ولا تعب ولا. شوفوا نبدا لكم ب la pâte، ودوك نزيد نخليها لكم في صندوق الوصف. كيما البارح البنات la recette هذيك تاع اللي كنت درتها البارح، كنت البارح لا لو البارح عفوا، وقلت البارح نهضر فيها في la vidéo ونسيت، parce que كنت قلت نخليها لكم في التعليق المثبت. من بعد كي حطيت الفيديو كامل finalement ما خرجت ليش، ومن بعد وليت épinglيتها في les commentaires هكايا باش تلقاوها. الوصفة ماشي البارح غوتين الوصفة تاع لو البارح. voilà هنايا بنات جيت الفارينه، درت فارينه، انا ما حبيتش ندير بزاف، درت شوية تاع فارينه، مغرف كبيرة تاع الخل، مغرف كبيرة تاع الخميره تاع الخبز، الملح، وفنجان صغير تاع لاتاي ماشي معمر بزاف تاع الزيت. هنا تحبوا ديروا زيت زيتون ولا زيت نباتيه. ودرت تانيك الاعشاب العطريه هذوما اللي يقعدوا اختياريين البنات، اعشاب عطريه انا كانوا متوفرين عندي درتهم، نتوما الا ما كانوش متوفرين عندكم normal تقدروا تستغناو عليهم يعني عادي. من بعد نبدا نطم بالماء دافي كما راكم تشوفوا. الفارينه ما تتقيدوش البنات، عينكم ميزانكم، تحبوا ديروا خبزه زوج ثلاثة، يعني نتوما تحبوا la quantité. نقعد نطم فيها كامل بالطريقة هادية. وتانيك درت لها وحده خميره نواره، يعني خميره تاع الحلويات. donc voilà بنات بديت نطم فيها كامل ونطمت لي عادي. voilà كيما كنتو تشوفوا جاتني متماسكة. هنايا في ال récipient تاعي كنت درت له شوية تاع زيت زيتون ودهنته كامل ورجعتها لداخل، اغلقت عليها خليتها باش تختمر، يعني نعطيها الوقت تاعها حتى تختمر معايا ونولي لكم. بالنسبة للحشو انا البنات كنت درت السلق كان عندي كيما المرة اللي فاتت كنت درت سلق قعد لي شوية، درتو في congélateur، جبدتو décongelيتو، قطعت عليه البصل des petits dés، شوية توم، شوية ملح، شوية فلفل الكحل، وشوية فلفل عكري. هذا ما كان يعني تبلتو كامل في التتبيله هديه. نتوما تحبوا تزيدوا poulet haché ولا viande hachée ولا تحبوا تزيدوا يعني نتوما تحبوا la farce تحبوا تعمروها. دوك تشوفوا معايا انا كيفاش درتها. هنا في السنيوه تاعي اللي راهي رايحة تدخل لل four، نحكمها ندهنها بشوية تاع الزيت voilà، ونبسطها كامل هذيك العجينة بيدي، ما نستعين ni بحلال ni حتى حاجة. هنايا جبت هاد الكيس هدايا تاع dessert اللي يكون اختياري البنات، انا كان متواجد عندي هذا درت هذا، نتوما تقدروا ديروا كاس مدور، تقدروا تقبوها هكا bouchon، يعني اي حاجة تكون متوفرة عندكم، ماشي شرط كيما هذا تاعي، يعني نتوما تلعبوا كيما تحبوا في الكوزينة تاعكم. المهم يا حنونتي كوني قافزه وشاطره ونوضي فرحي وليداتك. هذه هي. هنايا البنات درت العملية هذه كامل كيما كنتو تشوفوا، نقعد نديرها في الفارينه باش ما تلصقليش ونبسطها، يعني ن enfoncer عليها حتى نتحصل على هذاك الغار ولا هذاك الثقب هذاك ولا يعني هذيك الحفرة. voilà باش نتحصل على الحفرة هذيك، نكملها كامل بالطريقة هديه اللي راكم تشوفوا فيها. و essayez ما تلصقوش، يعني ما بين حفره وحفره essayez كيفاش ما تلصقوش، خلوا شوية ال vide. دوك تشوفوا واش رانا رايحين نديرو في ال vide هذاك، يعني راهي رايحة تجي واحد الفطيره واحد الخبزة بزاف بنينه البنات. قلت لكم الحشو كيما تحبوا ديروا الحشو تاعكم، تقدروا حتى ديروا sauce tomate normale وديروا لها fromage râpé، راهي رايحة تجي واحد البنه يا سلام يا سلام، واش نقول لكم من يديكم. donc voilà البنات هاي ليك الطريقة هديه، نزيد نخليها هكا واحد 10 دقائق، 5 دقائق عفوا، انا خليتها le temps اللي ريحت شوية برك. وجيت la farce تاعي اللي السلق هذاك اللي كنت قلت لكم عليه. هنا الاضافة اللي زدتها له، كنت درت له انايا وحده thon à l'huile، يعني thon تاع الزيت. ما كنت حابة ندير thon تاع طوماطيش ما كانش متوفر عندي، كنت حابة ندير fromage pension ما كانش متوفر عندي. donc الجود بالموجود كيما مالفا نقول لكم، ما تكلفوش روحكم، يعني ما شريت حتى حاجة، حاجة كانت عندي في الدار خدمت بيها وصاي. هذه هي البنات. donc درت لها هذاك ال thon وجيت لهنايا باش نعمر دوكا هذوك الحفاري تاعي. شوفوا نعمرهم ونقعد نتقن الخدمة تاعي ونخدم خدمة نقية. وعلاش؟ ماذا بيا la farce تاعي ما تخرجليش من الاطراف هكا باش. باش كي ندهن الاطراف تاعي كامل تعطيني هذاك الاحمرار اللي كنتو شفتوه معايا. دوك تشوفوا معايا مليح مليح يعني التفاصيل كيفاش. هنا نقعد نعمر فيهم غير بالعقل voilà بالطريقة هذه. تقدروا حتى البنات يعني هكا وجبة فطور، الفطور تاع الصباح تكوني غير انتي وليدك ولا غير انتي وبنتك، ديريها تاع تمتم يعني بيه فيه توجد معاك، طيبيها وما تاخذلكش وقت في الطياب. voilà انا هنا بعد ما عمرتهم كامل رحت حكمت fromage râpé درت لهم الفوق كامل هكايا شوية. البنات هنا بالنسبة لل four هنايا عسوه، وال four تاعكم لازم يكون على درجه قليله parce que تلهفكم تعود تحرق لكم ولا حاجة، يعني نقصوا للنار تاعكم باش طيب لكم مليح وطيب لكم croustillante. تجي هاد la pâte تجي feuilletée malgré ما فيها ni feuilletage ni حتى حاجة، mais بصح صدقوني البنات كي تاكلوها تجي feuilletée، تجي comme si راكو تاكلو في بيتزا couverte وهي ما فيها والو البنات. donc حكمت حبيبه بيض كنت ضربتها très bien وقعدت ندير كامل في الاطراف والجوانب هادوما، يعني وين كاين العجينة كامل نقعد نلتمس هذيك العجينة بالبيض هدايا باش تعطيني وجه شباب وتتحمر لي وتعطيني شكل شباب. voilà البنات هنايا درت كامل الاطراف ونروح ندخلها لل four. C'est vrai ال four تاعي سخنته، mais بصح كي جيت رايحة ندخل السنيوه تاعي نقصت له كامل البنات باش تعطينا يعني باش كي طيب ما تطيبش محروقة. Voilà donc toujours لازم تكوني مقتصدة في دارك غير بالافكار هادوما، وتكوني شاطرة وتكوني واقفة على دارك، تكوني واقفة على ولادك، parce que انت هي الام المثالية اللي راكي تمثلي في ولادك. كما قال الحديث هذاك اللي قالوا ربي سبحانه لقوله تعالى: الجنة تحت اقدام الامهات. يعني ربي سبحانه كي راهو يهدر في الاقوال تاعو على بالو واش راهو يقول لنا. صح انت اللي تعيي، انت اللي تتعبي، انت اللي تفكري، انت اللي تخدمي، انت اللي ديري كل حاجة. الام هي المثل اللي تمدو لولادها. دوك انت كي يشوفوك ولادك بالطريقة هذه واقفة وتخدمي وديري، صدقوني انه عندك اجر عظيم عند ربي سبحانه، وولادك راهم رايحين يخرجوا كيما انتيا. Surtout الا عندك هكا البنات تدخليهم معاك، même دراري علميهم لهذيك الحاجة يديروها معاك هكا باش ما يطيحش الدرك عليك، وباش يحسوا بالقيمة تاع الشغل ولا الوقيف اللي راكي تخدميه نهار كامل. ماشي parce que راكي ديري فيهم زيه، لا لا، هذا واجب تاعك قدام ربي سبحانه. Mais كي تكوني واقفة تخدمي هكا بافتخار بحب على جال ولادك على جال دارك، والله العظيم غير راكي رايحة تستبني الحياة تاعك. صدقوني البنات انا كي نكون نطيب ولا نخدم حاجة هكا toujours ما نحس ولادي يدعموني هكا ويوقفوا معايا ويقولوا لي ماما بنينه، ماما جات مليحة، ماما جات هكا. Ça fait plaisir البنات، والله العظيم غير ça fait plaisir كي نتلقى هاد التعليقات هكا من عند افراد العائلة تاعي. راني نزيد نونكوراجي اكثر واكثر هكا، toujours نحب يعني نكون قافزه وشاطره ونكون يعني امراة نمد لولادي، امراة معطاه كما يقولوا، اللي نعطي الحق تاعي يعني تاع الخدمة وتاع الجهد وتاع الافكار دائما نمدو لوليداتي. Et voilà le résultat البنات. انا من الفوق كنت درت لها شوية تاع زيت زيتون باش تقعد لي طرية. نتوما اختياري، تحبوا تزيدوا تحبوا ما تزيدوش، mais صدقوني البنات زاد لها واحد البنه روعه روعه، شهيتكم في الجنة يا الزينات. جات بزاف بنينه، نتمنى ان شاء الله تجربوها وترجعوا لي تحت في التعليقات. هيا ما تنساوليش هذاك ال j'aime وهذاك ال commentaire البنات. هيا الزينات، هيا الشاطرات. Donc بنات voilà على بالي باللي راكم تتبعوا فيا كامل، راكم تخلوا لي كامل تعليقات ايجابية، نشكركم كامل على التعاليق تاعكم الايجابية ولا السلبية، نتقبلها كيما تكون يا اخي. دائما نقول لكم هكذايا ام زينب دائما تضحك معكم وتجيب لكم الحاجة السهلة. Donc voilà هنا لحقنا النهاية تاع la vidéo، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم في صحتكم et surtout في وليداتكم. كانت هذه هي الطاولة تاعي تاع العشاء تاع النهار اليوم. الى فيديو اخر البنات، سلام.